الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا من أوراد علامة الشام المحدث الفقيه شيخ القراء عبد العزيز عيون السود رحمه الله تعالى سبحان الملك القدوس سبحان القائم الدائب سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله العظيم وبحمده سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجير ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منة منه على من اعتمد عليه سبحان من يسبح كل شيء بحمده تباركت وتعاليت سبحانك سبحانك يا من يسبح لك الجميع تداركنا بعفوك فإنا جزعون أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفروا ربكم إنه كان غفارا استغفر الله العظيم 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 استغفر الله العظيم
أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه توبة عبد ظالم لنفسه لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا ونسأله التوبة والمغفرة والهداية لنا إنه هو التواب الرحيم سبحان الله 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 لا إله إلا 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 الله الله أكبر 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 الحمد لله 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 اللهم اغفر لنا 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 أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت وتعاليت يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الله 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 الحمد لله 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 الله أكبر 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 لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله لا
لا إله إلا الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله سبحان الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله عدد خلقه سبحان الله رضاء نفسه سبحان الله زينة عرشه الحمد لله عدد خلقه الحمد لله رضاء نفسه الحمد لله زينة عرشه لا إله إلا الله عدد خلقه لا إله إلا الله رضاء نفسه لا إله إلا الله زينة عرشه سبحان الأبدي الأبد سبحان الواحد الأحد سبحان الفرد الصمد سبحان من رفع السماء بغير عمد سبحان من بسط الأرض على الماء فجمد سبحان من خلق الخلق وأحصاهم عددا سبحان من قسم الرزق بين عباده ولم ينس من فضله أحدا سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله إلها واحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا لا حول ولا قوة إلا بالله ولا حيلة ولا احتيال ولا ملجأ ولا منجأ من الله إلا لا حول ولا قوة إلا بالله ولا حيلة ولا احتيال ولا ملجأ ولا منجأ من الله إلا لا حول ولا قوة إلا بالله ولا حيلة ولا احتيال ولا ملجأ ولا منجأ من الله إلا لا حول ولا قوة إلا بالله ولا حيلة ولا احتيال ولا ملجأ ولا منجأ من الله إلا لا حول ولا قوة إلا بالله
ولا حيلة ولا احتيال ولا ملجا ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. ولا حيلة ولا احتيال ولا ملجا ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. ولا حيلة ولا احتيال ولا ملجا ولا منجا من الله إلا إليه. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. أستغفر الله. لا حول ولا قوة إلا بالله الأول الآخر الظاهر الباطن بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. أستغفر الله. لا حول ولا قوة إلا بالله الأول الآخر الظاهر الباطن بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. أستغفر الله. لا حول ولا قوة إلا بالله الأول الآخر الظاهر الباطن بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. أستغفر الله. لا حول ولا قوة إلا بالله الأول الآخر الظاهر الباطن بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. أستغفر الله. لا حول ولا قوة إلا بالله الأول الآخر الظاهر الباطن بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. أستغفر الله. لا حول ولا قوة إلا بالله الأول الآخر الظاهر الباطن بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. أستغفر الله. لا حول ولا قوة إلا بالله الأول الآخر الظاهر الباطن بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. أستغفر الله. لا حول ولا قوة إلا بالله الأول الآخر الظاهر الباطن بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. أستغفر الله. لا حول ولا قوة إلا بالله الأول الآخر الظاهر الباطن بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وأنا أشهد بما شهد الله تعالى به وأستودع الله تعالى هذه الشهادة فهي لي وديعة عند الله تعالى ومن لم يشهد بما شهدت فاكتب شهادتي مكان شهادته قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي من تشاء منهما وتمنع من تشاء منهما صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك اللهم أغننا من الفقر وقض عنا الدين وتوفنا في عبادتك وقونا على الجهاد في سبيلك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لديني، حسبي الله لدنياي، حسبي الله الكريم لما أهمني، حسبي الله الحليم القوي لمن بغى علي، حسبي الله الرشيد لمن كادني بسوء، حسبي الله لمن حسدني، حسبي الله الرحيم عند الموت، حسبي الله الرؤوف عند المسألة في القبر، حسبي الله الكريم عند الحساب، حسبي الله اللطيف عند الميزان، حسبي الله القوي القدير عند الصراط، حسبي من لم يزل حسبي،
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الحمد لله الذي أنعم علينا بنبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. جزى الله عنا نبينا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا نبينا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا نبينا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه من الأزل إلى الأبد عدد ما تعلق به علم الله عز وجل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه من الأزل إلى الأبد عدد ما تعلق به علم الله عز وجل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه من الأزل إلى الأبد عدد ما تعلق به علم الله عز وجل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. رضيت بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله كل نعمة فمن الله ما شاء الله الخير كله بيد الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله كل نعمة فمن الله ما شاء الله الخير كله بيد الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله كل نعمة فمن الله ما شاء الله الخير كله بيد الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ذي الشأن عظيم البرهان شديد السلطان ما شاء الله كان أعوذ بالله من الشيطان اللهم أنت خلقتنا وأنت تهدينا وأنت تطعمنا وأنت تسقينا وأنت تميتنا وأنت تحيينا وإذا مرضنا فأنت تشفينا اللهم أنت خلقتنا وأنت تهدينا وأنت تطعمنا وأنت تسقينا وأنت تميتنا وأنت تحيينا وإذا مرضنا فأنت تشفينا اللهم أنت خلقتنا وأنت تهدينا وأنت تطعمنا وأنت تسقينا وأنت تميتنا وأنت تحيينا وإذا مرضنا فأنت تشفينا سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب اللهم يا ربي لك الحمد كما أنت أهله وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم أعط سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم الوسيلة واجعل في المصطفين محبته وفي عليين درجته وفي المقربين داره اللهم إني أشهد بما شهدت به لنفسك وشهدت به ملائكتك وأولو العلم
ومن لم يشهد بما شهدت به فاكتب شهادتي مكان شهادتي اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت وتعاليت يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نسألك فكاك رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار بفضلك وكرمك يا عزيز يا غفار اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم إنا نعهد إليك في هذه الحياة الدنيا بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبدك ورسولك فلا تكلنا إلى أنفسنا فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تقربنا من الشر وتباعدنا عن الخير وإنا لا نثق إلا برحمتك فاجعل رحمتك لنا عهدا عندك تؤديه لنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم ربنا ورب كل شيء نشهد بأنك أنت الرب وحدك لا شريك لك اللهم ربنا ورب كل شيء نشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبدك ورسولك اللهم ربنا ورب كل شيء نشهد بأن العباد كلهم إخوة اللهم ربنا ورب كل شيء صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله واجعلنا مخلصين في كل ساعة في الدنيا والآخرة يا ذا الجلال والإكرام اسمع واستجب الله أكبر الأكبر الله نور السماوات والأرض الله أكبر الأكبر حسبنا الله ونعم الوكيل الله أكبر الأكبر اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم أجرنا من النار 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 اللهم أجرنا من النار
وأجر أصولنا وفروعنا ومشايخنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار بفضلك وكرمك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. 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 ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل. أنت اللطيف من الأزل باللطف قد عودتنا. يا رب آمن خوفنا واعف عنا يا كريم. اللهم إلهنا وإله إبراهيم وإسحاق ويعقوب وإله جبريل وميكائيل وإسرافيل. نسألك بأن تصلي وتسلم وتبارك على سيدنا محمد وآله وأن تستجيب لنا دعوتنا فإنا مضطرون. وتعصمنا في ديننا فإننا مبتلون. وتنالنا برحمتك فإنا مذنبون. وتنفي عنا الفقر فإنا مساكين متمسكنون. اللهم إنا نعوذ بك من كل عمل يخزينا ونعوذ بك من كل صاحب يردينا ونعوذ بك من كل أمل يلهينا ونعوذ بك من كل فقر ينسينا ونعوذ بك من كل غنى يطغينا. نعوذ بكلمات الله تعالى التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله تعالى التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله تعالى التامات من شر ما خلق. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا ونحن نعلم ونستغفرك لما لا نعلم. إنك أنت علام الغيوب. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا ونحن نعلم
ونستغفرك لما لا نعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا ونحن نعلم، ونستغفرك لما لا نعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم إنا نعوذ بك من المرض في الغربة ومن الذلة والقلة عند الشيبة ومن سوء الخاتمة عند الموت ومن الفضيحة يوم القيامة. اللهم اكفنا حق الكفاية وفقهنا في الدين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا وأبداننا ودنيانا وأهلينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وأقل عثراتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أسماعنا، اللهم عافنا في أبصارنا. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أسماعنا، اللهم عافنا في أبصارنا. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أسماعنا، اللهم عافنا في أبصارنا. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنا نسألك صحة في إيمان وإيمانا في حسن خلق ونجاحا تتبعه فلاحا ورحمة منك وعافية ومغفرة منك ورضوانا. اللهم اهدنا من عندك وأفض علينا من فضلك وانشر علينا رحمتك وأنزل علينا بركاتك وألبسنا أثواب عافيتك. اللهم إنا نسألك من فجاءة الخير ونعوذ بك من فجاءة الشر. اللهم إنا نسألك علما نافعا لا ينسى ورزقا طيبا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء
والإخلاص في كل الأمور والعافية في الدين والدنيا والآخرة رب زدنا علما رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين اللهم بك نحاول وبك نصاول وبك نقاتل وبك نسير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم إن هذا خلق جديد فافتحه علينا بطاعتك واختمه لنا بمغفرتك ورضوانك وارزقنا حسنة تقبلها منا وزكها وضاعفها لنا وما عملنا فيه من سيئة فاغفرها لنا إنك غفور رحيم ودود كريم اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك آمنت بك مخلصا لك ديني أصبحت على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك آمنت بك مخلصا لك ديني أصبحت على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك آمنت بك مخلصا لك ديني أصبحت على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبدك ورسولك اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبدك ورسولك اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك
وأن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر، فأتم نعمتك وعافيتك وسترك علي في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر، فأتم نعمتك وعافيتك وسترك علي في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر، فأتم نعمتك وعافيتك وسترك علي في الدنيا والآخرة. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك نصيبا في كل خير تقسمه في الغداة من نور تهدينا به ورحمة تنشرها ورزق تبسطه وضر تكشفه وبلاء ترفعه وفتنة تصرفها وشر تدفعه. اللهم إنا نسألك بحق السائلين عليك، فإن للسائلين عليك حقا، أيما عبد أو أمة من أهل البر أو البحر دعوك فتقبلت دعوتهم واستجبت دعاءهم أن تشركنا في صالح ما يدعونك فيه، وأن تشركهم في صالح ما ندعوك فيه، وأن تعافينا وإياهم، وأن تتقبل منا ومنهم، وأن تتجاوز عنا وعنهم، فإننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك من شر ما استعاذك منه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونسألك ما قضيت لنا من أمر أن تجعل عاقبته خيرا ورشدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء، وأعطه الوسيلة، وبعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته، واجزه عنا ما هو أهله، واجزه أفضل ما جازيت نبيا عن أمته،
وصل وسلم وبارك عليه وعلى جميع إخوانه من النبيين والصالحين وعلينا معهم يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أفلح ونجا من وحد الله